صحتني قلت لي اريد احكي. ايه. قول. انا بس تريد ملابس مال عيد، بس تريد ملابس مال عيد على جامع. بس تريد ملابس. ليش بكيت؟ تريد ملابس وانا ما حيتهم يعيبون علي. بس تريد ملابس مال عيد بس، بعد ما اريد شيء. يتامى يا علي باكر يتامى، إذا ترحل على الدنيا السلامة. ونه ونه يتامى يا علي إذا يوميا تابعاني مساعدة عانى مع عوايل تعبانين. يوميا طب علي باو علي حدا الزبيدة خلي يساعدنا، والله احنا حالتنا تعبانة. يروحون وياي بيت. يا صف انت؟ مبطل. ليش مبطل؟ ها بطلت، انت تعيش اهلي، طلعت الشغل. ابوك وين؟ ابوي معوق ما شغل، راتب مال رعاية ايجار سحب ما تكفينا. ابوك معوق؟ ايه. ما عندكم راتب؟ لا احنا مال رعاية، ادفع مال ايجار ما يسحب. اخوتك ما عندك يساعدونك؟ لا بس انا كبير، عندي اخوات شغال واخوان. صايم؟ انا صايم. صايم؟ ايه. صار لك كم يوم صايم؟ صار لي هواي 20 يوم صار لي. اهلي كلهم صايمين. شو تسحرون شو تفطرون؟ هو طماطم، واحد اليوم سحنا الطماطم السمون. قول فطور. فطور هسه انا اروح ابيع، اخذ فطور اهلي بروح. ولا ما بعت؟ ما بعت روح ناس طوني، قلت لهم ما عندنا فطور. جواريكم؟ ايه. أعزائي المشاهدين مثل ما شفتوا وسمعتوا، طبعا قاعد نصور هنا داخل مدينة الصدر، والأخ هنا لحقني قال أتمنى أنه أحكي توصل رسالتي. أنا أشتغل ومعيش أهلي وجاي عيد والأصدقاء مشترين ملابس، وأتمنى توصل رسالتي للدكتور الزبيدي، فإن شاء الله الدكتور الزبيدي ما يقصر من عنده وبخير ويتدلل. بيش هذا الشكليت؟ هو هسه هذا زكية حيدر الزبيدي، إلك مصرف تشتري ملابس وش تحتاج؟ وفقرة تشتري منهم وفرح اهلهم. شو تقول للدكتور حيدر الزبيدي؟ هو هاي بس راح تشتري بين ملابس. تشتري بين ملابس الك ولاخوتك. هو هسه رايح بيه. الك ولاخوتك. متسول والله، فرحان اليوم، فرحان. فرحت؟ يلا جيب الشكليت من هناك وزع على الناس.